الحكاية بدأت لما الأهلي اتعاقد مع مدرب سويسري اسمه مارسيل كولر علشان يعدل الميلة اللي باظت على إيد ريكاردو سواريش. اسمه لوحده بيجيب ضيق تنفس والله. كولر جه الأهلي واستلم فريق واقع بدنيا وخسران بطولتين دوري ونهائي أفريقيا وموسم صفري على رأي محمد هنيدي صفر، وفي أقل من سنة قدر يحقق كم بطولات مش طبيعي. أول ظهور لكولر مع الأهلي كان في استاد التتش، راجل مسن داخل على الناس بيبتسم بوش بشوش، واحد كده تحس انه دمه خفيف، ومحدش كان عارف انه مسن بس جن. الظهور الاول ده خلى فيه انقسام، ناس بتقولك ده جاي يهزر ومش هينفع مع الاسماء الموجودة حاليا في غرفة الملابس، وناس بتقولك يا عم تفائلوا بالخير. اول ما استلم الفريق كان قدام اختبار حقيقي، وهو السوبر المصري في الامارات قدام الزمالك، او سوبر سافيو زي ما بعض الجماهير بتحب تسميه. قدر كولر يخلص الماتش ده لصالحه بهدفين ويكسب أول بطولة له في تاريخه مع الأهلي، وكمان ياخد ثقة كبيرة جدا من جماهير الفريق وكمان مجلس إدارته، عشان يجي تاني اختبار اللي كان برضه قدام الزمالك عشان يلعب معاه في الدوري وما يفوز بهدف ولا اتنين بالتلاتة. وكانت ليلة رد على المستبد وبأداء اتحكى عنه كل الناس. كولر من اللحظة دي الأسهم بتاعته بقت في السماء، ده راجل مش بس كسب الزمالك، ده كسب فيريرا الأب الروحي لجماهير الأبيض وبنتائج كبيرة. كولر من الدار للنار، بعد ما خلص مواجهات الزمالك لقى نفسه بيلاعب بيراميدز اللي كان نفسيا بيسبب مشاكل للأهلي، لكن مع كولر كل شيء اتغير. الأهلي بيكسب بيراميدز مش مرة، لا مرتين، ومش بياخد منه بطولة، لا اتنين بطولتين، كاس وسوبر، وبيدوس اكتر واكتر على النفسيه وبيعلي اسهم الاهلي لفوق جدا. كل المقربين من كولر بياكدوا ان الابتسامه بتاعته دي وهدوءه مش مصطنع، دي طبيعته، وهو دايما عارف اهدافه وبيتحرك عليها بثبات وهدوء. كولر كان أول مدرب في الأهلي تقريبا يكسب ماتش من المؤتمر الصحفي، وده حصل في المغرب في إياب نهائي أفريقيا. شوف كولر رد إزاي على صحفيين المغرب واللي اتكلموا عن أخطاء المدافعين، أم قال لهم لو حابين أنا ممكن أجيب لك كشف بأخطاء لاعبي الوداد برضه. كولر اللي بدايته مع الأهلي في أفريقيا ما كانتش أفضل حاجة، فريق بيخسر من الهلال في السودان وبيشيل 5 من سان داونز، إلا إن هدوءه ما تغيرش لحظة. كولر قدر يلم الفرقة من تاني، بيكمل خطته اللي جه بيها وبدأ فيها، بيطور لعبته وبيحسن من وضعه في المجموعة مباراة بمباراة علشان يلاعب القطن والهلال ويخطف ال6 نقط اللي يتأهل بيهم للأدوار الإقصائية. بعد كده بيواجه الترجي التونسي في موقعه في تونس ويعمل إيه؟ يكسب 3-0 في تونس، وبيخلص بدري على الرجاء في ماتش الذهاب في استاد القاهرة. كولر مش بس نجح على مستوى البطولات ما بين سوبر ودوري وافريقيا وكاس، لا ده قدر يطور لاعبين بشكل مميز وملحوظ مقارنة بالمدربين اللي قبله. اتفرج على محمد هاني مثلا دلوقتي، بيرسي تاو، واللي بقى من اهم لعيبة الاهلي في الوقت الحالي ولا غنى عنه. تطور حسين الشحات مع كولر، والتعامل النفسي مع كهربا ومحمد شريف، وما ننساش ان هو صاحب اختيار مروان عطية اللي بيمثل رئة التشكيل الحالي للفريق. الجميل في كولر واللي ناس كتير مش بتتكلم عنه انه شخص مش صدامي، ما بيحبش اي صدام لا مع الاداره ولا اللاعبين، وبيعمل مداوره زي ما الكتاب بيقول، بيستبعد بهدوء اللاعبين اللي هو عارف انهم مش مكملين معاه بدون قلق او شوشره. في المقابل هو بيلعب بالقماشه المتاحه معاه. ما ننساش ان كولر من اول ما وصل طلب مهاجم اجنبي وما جاش، وطلب اكتر من صفقه من مجلس الاداره، ومجلس الاداره حاول لكن ما قدرش يخلصها، ومع ذلك كولر كمل ولعب بالمتاح وحقق بيه الصعب بل المستحيل انه يخلص الموسم وهو محقق الكم ده من الالقاب. ما كانش عنده حجج. في النهاية المدرب اللي قدر يحرج ريال مدريد ويسجل فيهم ويكسب افريقيا بدون مهاجم اجنبي زي ما طلب، وكمان يكسب في المغرب ويكسب الزمالك في السوبر وذهاب وعودة في الدوري وياخد من بيراميدز كاس وسوبر، ده مش مدرب عادي. وكمان خد الدوري بدون هزيمة واحدة، ده مدرب أسطورة وموسم تاريخي، وجماهير الأهلي ما بتنساش يا كولر.